كانت الليلة أقسى مما يتصور. النجوم كانت مختفية خلف غيمة كثيفة، والريح تعصف برمال الأطراف، كأنها تردد حكايات قديمة عن خسارات لا تحصى. في خيمة من شعر متعب جلس مهيوب، وبجانبه زوجته نورة، وطفلاه الصغيران نائمان على حصيرة رقيقة تكاد لا تحجب برد الأرض. أمامهم قارورة ماء ونصف رغيف جاف، ما تبقى من يوم استبد به الجوع. مهيوب لم يخلو قلبه من حب لأولاده، لكنه كان قد تعلم أن الفقر لا يرحم المشاعر. طوال السنوات الماضية شاهد أغنامه تذبل كأنها تحن للمطر الذي لم يأتي، شاهد أخباره تحول إلى رماد، وشاهد وجه زوجته يتحول إلى خريطة خطوط من قسوة البقاء. في هذه الليلة، بينما كانت النار تصدر أنينا خافتا، جلس على حجر قرب المدخنة، ونظر إلى صندوق خشبي صغير كان قد خبأه تحت قطعة قماش. فتح الصندوق ببطء، داخله حبات من معدن أصفر لامع، لكنها قليلة، لا تكفي سوى لبضعة أيام. هم بالوقوف، لكن قدماه اشتدتا في الرمل. مرة بمرة اجتاحه شعور بالذنب. ذنبه كان أكبر من الذهب ذاته. ماذا لو قرر أن يبيع شيئا لا يشترى ولا يعوض؟ ما الذي يساوي حياة الطفلين أمام رغيف جاف؟ لكنه فكر أيضا بطريقة أخرى. إذا لم يفعل شيئا، سيصبح كل شيء لا شيء. بياتهم، حياتهم، حتى ذكرى الوجود. سيرت خطوات هادئة إلى جانب الخيمة، خطوات شخص لا يسمعها إلا من يملك سمعا مختلفا. ظهر رجل خراج، يرتدي عباءة سوداء ومضاجا على جمل طويل الرقبة. لم يكن مثل التجار الذين عرفهم مهيوب، كان وجهه نصفه ظاهر ونصفه مختفيا في الظل، لكن عينيه لامعتان وكأنهما تحملان وعودا خطيرة. جلس الرجل دون أن يدعى، وقال بصوت هادئ كأنه يخاطب قدرا: سمعت عنك يا مهيوب، ليس كل يوم أجد رجلا مستعدا لأن يدفع ثمن خلاصه. مهيوب جسده ارتعش، لم يحبب فكرة الكلام عن خلاص، لأن خلاصا كهذا يعني قرارا لن يعود عنه. ومع ذلك بقي الرجل يحدق، ثم سحب من ثيابه حقيبة جلدية صغيرة وفتحها. داخلها قطع ذهبية نقشت عليها رموزا لا تنتمي لبلادهم. أشتري أبنائك، قالها الرجل كما لو أنه يطرح عرضا تجاريا لا علاقة له بالأحاسيس. توقف الزمن في تلك اللحظة. الهواء بدأ أثقل، وكأن السماء نفسها تحاول أن تمنع الكلمات من الخروج. مهيوب تذكر ضحكات أطفاله، تذكر أصابعهما الصغيرة وهي تشد قماش المعطف حين يخرج للبحث عن قش للشواء. تذكر كيف تعلق ابنه الأكبر باسم ألقاه عليه الأم منذ ولادته، وكيف دخل الثاني اللعبة وهو لا يزال يغفو بين ذراعيه. لماذا؟ همس مهيوب، لكن الرجل لم يرد سؤالا إنسانيا، رد بعرض عملي: ذهب يكفيك لسنة، ذهب يكفيك لتشتري الماء والخبز والدفء، لا يضيعون، لهم مستقبل، أعدك بذلك. لم يكن الوعد مسبوقا بأي دليل، لكن في عيون الرجل كانت توجد ثقة لا تقاوم. كانت هناك فكرة مشبوهة أنه يعرف ما يقول، وربما كان يملك ما لا يملك الآخرون. بعد ساعات من الصمت قرر مهيوب أن يوافق. لا كانت المفاجأة هنا مفاجأة السقوط الأخلاقي، بل مفاجأة الخضوع لواجب لا يعرف وجعه إلا من يحيط به. أمضت الليلة في تحضيرهم. لم يستيقظ الأطفال، لم يفهموا ما يجري. أخذ الرجل الأطفال برفق كمن يأخذ أغصانا من شجرة فرانة، وابتعد إلى الصحراء مع طلوع الفجر. في صباح اليوم التالي بقيت الخيمة صامتة. نورة جلست على بابها رافعة نظرها إلى السماء كمن تفتش عن إجابة مهيوب. وقف أمام صندوق الذهب يلمع في ضوء شمس بلا رحمة. ذهب في كفه بارد لكنه ثقيل، ثقيل كالندم. أمسك بحبل صغير كان يربط صندوقه بذراعه ليتأكد أن الذهب حقيقي. إنه حقيقي، لكنه لم يكن يملك حلا لما خلفه. الأيام الأولى بعد البيع جاءت كالضربات. كان هناك طعام أكثر، كان هناك دفء لليال، لكن
كلما امتدت يديه للخبز فرأى وجوه أطفاله تحوم في مخيلته، كما لو أن الريح تحملها من بعيد. كان يشعر أن في صدره ثقبا أسود يبتلع كل شيء. ذهب الحضن الذي كان يمنح الأطفال دفء الأب، صار الآن مجرد ذكرى. ثم حدثت أمور لم تكن في الحسبان. الأطفال عادوا بعد 3 سنوات كاملة من الغياب. عادوا في ليلة برقها يشق السماء، يمشون أمام باب الخيمة كأنهم يخرجون من حلم، لكن عيونهما كانت مختلفة. لم تكن بديهية عادة، كانت لامعة مثل أنماط من نور غريب، ويده كل منهما تمسك بخاتم صغير لونه أسود حرفيا، كما لو أنه صنع من ظلال مدمجة. هبتاه، قال الابن الأكبر بصوت ناعم لكنه صارم. عدنا. تجلت الدهشة على وجه مهيوب، وارتسم في عينيه سؤال هائل: كيف؟ لماذا؟ ومن أعادهم؟ لكن قبل أن يتكلم رفع الابن الصغير خاتمه وأشار إلى السماء، ثم قال: هناك صفقة، لكنها ليست ما تتوقعه. نورا صرخت بحزن وحنان وقذفت نفسها في حضن أطفالهما، كأنها تحاول أن تسترجع ما فقدته بالاحتضان. لكن بدا أن الاحتضان لم يكفي. كان في عيون الأولاد شيء أكثر، شيء لا يشرح بالكلمات بسهولة. كانت هناك قصة طويلة في تلك النظرات، قصة عن أماكن لا تذكرها الخرائط، وعن وعود تعطى بثمن لا يصدق. حكي لنا، قالت نورا. لكن الابن الأكبر فقط ابتسم ابتسامة باردة وعاد بالكلام كما لو أنه منكب على مهمة. لا يمكنك أن تفهم الآن، لكن أبقيت الذهب؟ مهيوب شحب وجهه. كيف يجرؤ ابنه أن يسأل عن الذهب؟ كيف استطاع أن يعرف؟ أما كان الطفل صغيرا عندما رحل؟ لا يوجد ذهب الآن، تمتم مهيوب، وصوت كلماته بدا وكأنه يخرج من آخر ممر في قلبه. الابن الأكبر لم يرد، بل مال بخفة نحو صندوق صغير كان لا يزال في زاوية الخيمة. فتحه وكأنه يعرف مكانه منذ زمن بعيد، ونظر إلى الداخل. كان الصندوق فارغا، ثم التفت إلى أبيه وقال بصوت لا يحمل لحن الرحمة: الذهب ليس ما يهم الآن، ما يهمه إنك تخليت عنه. العالم الذي أخذنا أعادنا، ليس ليهتم بمن يريد أن يبحث عن تبرير. وكانت الكلمات كحجارة تلقى في ماء هادئ، تسببت بموجات لمح لها مهيوب بعد. لم يستطع أن يرد شيئا، صمت. ثم دخلت عليه أفكاره، ماضيه، اللحظة التي باع فيها، الوجوه التي لم يعد يراها، والخاتم الأسود الذي لم يكشف عنه أحد حتى الآن. بدا وكأن وجود الخاتم إعلان بأن ثمنا قد دفع، ولكن ليس ذهبا. في نهاية تلك الليلة، بينما كانت الأم تجهد في محاولة لربط دفء ما بين الماضي والحاضر، قرر مهيوب ألا يسأل حتى لا ينهار أمام الحقيقة. لكنه لم يستطع النوم. سكنته فكرة واحدة: ماذا جرى لأولاده في تلك السنوات الثلاث؟ وما هو ثمن العودة؟ وما هي تلك الأصابع التي تحمل الخاتم الأسود؟ في الخارج الريح لم تهدأ، جاءت تحببا أو تهديدا. لم يكن أحد من قادر على التمييز. وفي قلب الخيمة لم يزل سؤالان يجلجلان بصوت أعلى: هل الخلاص ممكن بعد الخيانة؟ وهل الفقر يبرر أي فعل؟ من أعاد الأطفال؟ ما الذي فعله الرجل الغريب؟ ما سر الخاتم الأسود؟ هل سيستعيد أولاده حقا، أم أن ثمنهم أعلى مما يتصور؟ حين طويت صفحة الفجر، ظلت خيوط النور تتسلل عبر خيمة مهيوب كأنها تحاول أن تضيء ركنا من روحه المظلم. لم يجرؤ أحد على الكلام، لكن في الهواء كان ثقل الأسئلة يضغط كيد قاسية. الأطفال جلسوا بصمت، عيناهما تلمعان بخفوت لا يفسر. الخاتمان السود اللذان يلمعان في أصابعهما بديا كوصمة سوداء على حكاية لم تنتهي بعد. في الصباح خرج مهيوب إلى السوق القريب. لم يذهب طالبا للعطف أو شفقة، راح يبحث عن الرجل الذي جاءه ذات ليلة، عن جمل أسود، عن حرف قد يفضح سر الخاتم. لكن السوق كان عاديا بلا غريب. الباعة ينادون على الخضار،
والأطفال يركضون حول عربات الخبز، والناس لم ينتبهوا إلى رجل تبدو عيناهما كأنهما حفر لا تنتهي. وقف عند بائع قديم لبيع الحلويات، وسأله بنبرة قاسية كأنها آخر سكين في الحياة: هل رأيت تاجراً على جمل أسود؟ تردد البائع ثم قال متردداً: آها، سمعت عن واحد يمر نادراً، يعرض صفقات غريبة، لكن لا أحد يعرف أين يسكن. يذهبون إليه في الغالب إلى ما وراء كثيب الغراب، نحو واد قليل الماء. كلمة ما وراء كثيب الغراب كانت كجرس إنذار في رأسه. عاد إلى الخيمة وصفق نورا والأولاد على فنجان شاي بصمت مشترك. لم يتكلم أحد عن الرحيل، لكن لا شيء في ذلك اليوم ظل كما كان. في الليلة التالية جهز مهيوب نفسه للرحيل. لم يأخذ ذهب الصندوق، لم يكن يريد أن يرى حجمه في كفه بينما قلبه يئن، لكنه أخذ حبلاً وحزمة صغيرة من الطعام ومصباحاً قديماً وقلباً مثقوباً بالنقطة التي باع فيها أولاده. ودع نور بلمسة باردة وسار نحو كثيب الغراب. الليل كان قاتماً، والريح تصفر كأنها تنشد قصائد الندم عبر الكثبان، وانخفضت الرمال تحت قدميه كما لو أنها تبعده عن موطنه. بعد ساعات وجد ممراً ضيقاً، آثار جمل فر على جانبيه. كانت نفس العلامات التي تخطت الأرض ليلة وصول الرجل الغريب. وانفتح أمامه واد صغير بدا كحديقة مهجورة على طرف الوادي. رأى خياماً كثيرة غير مرتبة، وناساً بألوان غريبة، بعضهم تبدو على وجوههم ندوب، وبعضهم يحمل أشياء قد تكون ثميناً للبعض: أكواز ذهبية، صناديق صغيرة مزخرفة، أشياء لا تقرأ، عليها نسخ. في الوسط على وسادة مرتفعة جلس التاجر على جمل أسود، وابتسامته تمتد كأنها صفعة على ظهر السأم. اقترب مهيوب منه دون أن يحسب خطواته، وعندما رآه الرجل لم يبد استغرابا كبيرا، كأن انتظارا ما كان قد تهيأ. قال التاجر بصوت به ترنيمة: عدت سريعا، أليس كذلك؟ كم من الوقت يمكن أن يأخذ القرار؟ مهيوب لم يستطع إلا أن يهمس: ماذا فعلت لأولادي؟ لماذا أخذتهم؟ ماذا صنعت لهم؟ ابتسم الرجل ابتسامة قاتمة وقال: لم أخذهم، لقد قدموا لنا بعقد مرض. هم الآن في سوق آخر، مكان حيث تباع ما لا يباع في المدن. هناك عهود تلتزم، هناك قيمة لكل شيء، حتى القلوب. ثم أشار إلى صراف صغير يجلس بجانبه، وقد بدا أن في يده دفاتر كثيرة. رفع الرجل ورقة قديمة وقرأ عليها شيئا كأنه يذكر نفسه: تم البيع في ليلة مقلبة مقابل ذهب وكفالة. اشتريت، أليس كذلك؟ العقد يحمل توقيعك. توقيعك كان واضحا، وكان بنفس حرفك. مهيوب صعق. كلماته لم تكن تقرأ من دفاتر التاجر. كيف يمكن أن يكون توقيعه فيه؟ عقد لم يره إلا في لحظات سوداء، لكنه تذكر الليل، تذكر دموعه، تذكر كيف أنه في ذلك الضعف قد أوقع بخطه في ورقة منحها له الرجل دون أن يقرأها. ربما كان وقع يائس لم ينتبه له. التاجر قال ببرود: العود لا يباع، ينبغي استردادهم، بس نعرسا بالمساومة. ثمن الاسترداد آخر من نوعه. وما هو؟ سأل مهيوب بجزع. ابتسم التاجر كما لو أنه يبشر بنهاية درامية: هذا السوق لا يطلب ذهبا، يريد ما يطلبه الجميع سرا، حياة تبادل بحياة. أنت بعت من أجل العيش، الآن سيتعين عليك أن تبيع شيئا آخر، شيء غال عليك، شيء لا يمكن إرجاعه بسهولة. قبل أن يستكمل الرجل كلامه تذكر مهيوب الخاتم الأسود في أصابع أولاده. سأل عنه: ماذا عن الخاتم؟ لماذا الخواتم السود في أيديهم؟ التاجر نظر كمن لا يعرفه، ثم قال بهدوء: الخاتم رمز التزام، من يلبسه يصبح مرتبطا بعهد. هو وعد بالعودة أو وعد بالخضوع. يمكن أن يكون مفتاحا، ويمكن أن يكون قيدا. ما يحملونه ليس مجدا لهم بقدر ما هو ضمان على عقدهم. في تلك اللحظة اقترب الابن الأكبر من والده
وجهه ما زال، لكن في عينيه بريق حاد كشعاع. قال بصوت لا يعيد الطفل الذي رحل قبل سنوات: أبي، إذا أردت استردادنا فليس الأمر مجرد ذهب ولا كلمات. لديك اختياران: أن تدفع بما لا تملك، أو أن تبع شيئا تبقى معك. مهيوب شعر كأن الأرض قد انقلبت. ماذا يمكن أن يبقى معه بعد الذي باعه؟ هل بقيت له كرامته؟ هل بقي له زمن يعوض به؟ الابن الثاني حنى رأسه وقال بنبرة أخفت أحيانا حنان الطفولة: نحن لا نريد أن نؤذيك، لكننا عرفنا أمورا لا يمكن أن نعود بعدها كما كنا. عاد مهيوب إلى الخيمة وليلا، ووضع أمام نوره وابنيه صندوقا صغيرا يحمل بقايا النقود التي كان قد جلبها حين باعهم، الذهب الذي لم يعطه التاجر. قال لهم كل ما سمعه، وصار صمت ثقيل، ثم ثرثرة الأم الحزينة: كيف أمكن أن توقع كذاك؟ كيف؟ ابنهما الأكبر جلس بالقرب من النار، الخاتم في أصابعه يلمع كظل. قال بعدها بصوت لا يريد أن يكون قاسيا ككلماته السابقة: لو كان الأمر هكذا فنحن لم نخذ كأشياء تباع. لقد عرض علينا اختيار، قدموا لنا مهارة وقوة ورباط، ترجمة تجعل كل شيء لنا، لكنها جاءت بثمن. لقد علمونا أن نتحكم، أن نسمع، أن نعرف أسماء لا يجرؤ البشر على نطقها. مهيوب لم يفهم. ماذا يعني أن تعلم طفلين أسماء لا يجرؤ البشر على نطقها؟ ماذا يعني أن يتحكموا؟ لكنه حين نظر في عيون ابنه رأى شيئا آخر، ليس الغباء الطفولي ولا البراءة، بل نفاذ عملي وهدوء جاء مع معرفة لا تقاس. ابنه الصغير أضاف: لقد وعدونا أن نعود إذا وافقنا. كل شيء بدا مثل لعبة في البداية، ثم ألزمونا بعهد. الآن كلما أردنا أن نخرج من هنا نحتاج لمن يدفع الثمن. الثمن ليس ذهبا أبي، الثمن هو أن تتخلى عن شيء لا تستطيع العيش بدونه. مهيوب فهم. الثمن قد يطلب شيئا داخله، شيئا لا يرتبط بالمال، ربما كبرياؤه، ربما كرامته، وربما ذكرى الأطفال الذين باعهم. تساءل: هل يريدون أن يطلبوا منه أن يتخلى عن وطنه، عن زوجته، أم عن شيء أعمق، روحه؟ في الأيام التالية توصل مهيوب إلى فكرة مجنونة: أن يسافر إلى المكان الذي يسمى قلب السوق، مقهى صغير في وسط الخيام، حيث يقال إن العرافة القديمة تعرف الحقائق لمن يجرؤ. لجأ إليها بعد أن وصل إلى أطراف السوق، حيث وجدت امرأة عجوزا جالسة بجانب نار خافتة، عيونها عميقة كأعماق الآبار، ويدها مشدودة بحبل من صوف أبيض. المرأة استمعت لقصة مهيوب بدون أن تظهر تعاطفا ظاهرا، ثم رفضت أن تتكلم حتى يدفع ثمن سماع الحقيقة. كبسة ذراع قديمة وثمرة لوز مقطع. قال مهيوب: إنها مسخرة، لكن الموت من الجوع أو العلم. اختار العلم. جلست المرأة ونفخت في وجهه دخانا بلون أخضر، ثم قالت بصوت بدا أنه يأتي من حافة التاريخ: أولاً، يجب أن تعرف أن العقد لا ينقض بسهولة. ثانياً، الخاتم أسود لأنه يحمل ظلاً انتشر في نفوس من لبسوه. ثالثاً، من يريد استرداد أولاده يجب أن يذهب إلى ما يسمى باب الإبدال في واد بعيد، هناك تعرض العطايا. مهيوب تساءل بعناد: وما هي العطايا؟ وما الذي يجب أن أقدم؟ المرأة نظرت إليه طويلا ثم أجابت: ما تطلبه السوق ليس أبدا شيئا منك لم تبعه مسبقا، إنها تطلب امتدادا لما باعته. إذا بعت أولادك من أجل الخبز فسوف تطلب منك الآن أن تبيع حكاية، ذكرى أو اسما، شيء مرتبط بك بعمق. أحيانا تطلب الجسد، لكن في كثير من الأحيان تطلب النسيان، أن تنساهم لتنسى أنك يوما كنت أبا لهم. جاء كلمتاها كالصفع. هل يمكن أن يطلب منه أن ينسى أولاده؟ أن يتنكر لتاريخه؟ مهيوب شعر بأن العالم ينقلب من حوله، لكنه رأى أطفاله في الخيمة، عيونهم التي لم تعد طفولية
وسمع في نبرة الابن الأكبر ما يشبه الإحكام الخارجي. لم يعد خياراً سهلاً أن يتحرروا، لكنه عبر عن استعداده لفعل أي شيء. في صباح عاصف انطلق مهيوب نحو واد يدعى باب الإبدال. كانت الرحلة مرهقة، ولم تكن الرمال وحدها هي التي تعيق تقدمه، بل كان الرعب يمسك بعوده. وصل إلى باب حجري محفور عليه نقوش تشبه أوراق الشجر الميتة. أمامه طاولة صغيرة عليها وعاء نحاسي، وكأنما ينتظر موضوعا يقدم. وقف أمامها مترددا، وذكر نور وكلماتها ودموعها، وتساءل ما الذي يستطيع أن يقدمه. ثم نطق بكلمات تخرج من عمق قلبه: أقدم لك ذاكرتي عنهم، أقدم لحظة ولادتي، أقدم صباحاتهم الأولى، ضحكاتهم، أسماءهم، كل ما يجعلني أبا. خذوا كل شيء، لكن أعيدوا أولادي لي. الهدوء ساد لثوان، ثم اهتزت الرمال وكأن شيئا قد عبر. من خلال الزمكان ظهر ظل رفيع طويل لا يرى إلا كخيط أسود يلمع. قال بصوت كأنه يأتي من داخل الحجر: النسيان ليس هدية تعطى بلا مقابل. الذي ينسى أطفاله ينسى ذاته كذلك. هل تقبل أن تصبح إنسانا آخر؟ مهيوب شعر برجفة. هو لا يريد أن يصبح إنسانا آخر، لكنه يريد أولاده. تساءل إن كان النسيان سيحرره من الذنب، أم سيتركه فارغا لا روح له. سأل نفسه: هل تحمل الذنوب مع اسم أم مع قلب؟ أجاب بصوت مسكون: إن كان ذلك الثمن سيعيدهم فأنا مستعد. ظل النور يسحب شيئا من داخله، حتى رأى مهيوب أن وجهه يتبدل. ذكريات تتآكل، صور تذوب، أسماء تتلاشى. شعر بفراغ قبض صدره. تذكر أنه نسي اللحظة التي علم فيها ابنه الأكبر أن يربط الحذاء لأول مرة. نسي اسم الشارع الذي حمل أول لعبة له. نسى أن يلفظ اسمهما فيداخله عندما نام. وفي المقابل انفتح باب في المشهد. تصاعدت أصوات كما لو أن حجابا يرفع، وانفتحت أمامه ممرات من نور قاتم. توقف كل شيء. بقايا الذكريات التي قدمها تبدو لها وقع هابط في قلبه، لكن لم يشعر بأن ثمنه كاف. فجأة ظهر الابن الأكبر واقفا في منتصف الوادي دون أن يفسد عليه النسيان، كأنه أعيد إليه من عالم آخر. اقترب الابن من والده ونظر إليه بعينين لم تعرفا الرحمة. لقد دفعت ما يكفي يا أبي، لكن ليس كل الخسائر تقاس بالذهب أو الذاكرة. الآن عليك أن تختار. هل ستبقى هنا دون أن تملك من أنت، أم ستذهب حاملا ما تبقى من نفسك لتعيد لنا ما خسرناه معا؟ مهيوب وقع على ركبتيه كما لو أن الحياة قد أزالت منه آخر إشارات القوة. كان عليه أن يقرر بين وجود بلا ذاكرة، وجود نظيف من الذنب لكنه خال من المعنى، أو أن يحتفظ ببعضه ويدفع ثمنا آخر لاستعادة أولاده، ليس فقط في الجسد بل في الروح. القرار أمام مهيوب صار هو المحك الحقيقي. هل يقبل أن يكون إنسانا بلا ماضي ليحيا مرتاحا، أم يرفض أن ينسى ويكافح لاستعادة ما تبقى من روحه رغم الألم؟ لماذا يربط أولاد البراءة بعقود لا ترى؟ وهل يمكن للطفل الذي باعوها أن يصفح عن أبيه؟ لم يكن الصباح مختلفا عن الليالي السابقة، الشمس نفسها، الريح نفسها، إلا أن مهيوب كان مختلفا تماما. جزء من ذاكرته نزع منه، ومكانه بقي فراغ مؤلم كجرح مفتوح. عرف وجوه أطفاله، لكنه لم يعد يتذكر قصصهم، ضحكاتهم، الأيام التي حملهم فيها. كان يرى صورتهم وليس ماضيهم. قال له الابن الأكبر بصوت يضرب أعماقه: أبي، أنت فقدت شيئنا لن يعوض، لكن الطريق لم ينتهي. سأل مهيوب بصوت مكسور: ماذا بقي إذن؟ ماذا يجب أن أدفع بعد كل هذا؟ تقدم الابن الأصغر ووضع يده على صدر مهيوب. ما فقدته كان ذاكرة، ما ستفقده الآن سيكون شعورا. تجمد قلب مهيوب. ماذا تقصد يا بني؟ الابن الأكبر رد بنبرة هادئة كأنها ليست صوت طفل
بل صوت رجل عاش دهورا. التاجر الذي اشترانا لم يشتري أجسادنا، بل مشاعرنا. دربونا على ألا نشعر مثل البشر، لا نغضب، لا نرتجف، لا نخاف، ولا نحب. نحتاج لاستعادة ذلك. وضع الابن الأكبر يده على الخاتم الأسود وقال: الخاتم أخذ شعور الحب منا، والآن يجب أن نكسره. تراجع مهيوب خطوة. وكيف يكسر؟ قال الابن الأصغر: لا يكسر إلا في مكان واحد، في قلب السوق. قاد الولدان مهيوب إلى واد ضيق. أرضه ليست رملية، بل صخر أسود ممزوج بالرماد. هناك ظهرت خيمة واحدة، كبيرة ومغلفة بجلد غريب، فوقها علامة محفورة، دائرة وخط عمودي، رمز الإبدال. قال الابن الأكبر: الأخ الأكبر للتاجر يعيش هنا، هو من يصنع العقود. دفعوا الغطاء الجلدي ودخلوا. كان الداخل يشبه قبوا من حجر العصور، على الجدران نقوش لرجال بلا وجوه يحملون خواتم سوداء. وفي منتصف القبو جلس شيخ عملاق أعمى، لكن عروقه تنبض ضوءا أسود. رفع رأسه وقال بصوت يشبه زئير الأرض: أرى أن من باع قد عاد. اقترب مهيوب متماسكا بصعوبة. أريد أولادي بقلوبهم، بمشاعرهم، كما ولدوا. ضحك الشيخ: تريد استعادة الحب؟ وهل تظن أن الحب يعاد كما يشترى الخبز؟ رفع يده فظهرت نار سوداء في الهواء. لتكسر الخاتم يجب أن يواجه كل واحد منكم ما فقده. وأشار إلى الابن الأكبر: أنت ستواجه خوفك الأول. ثم أشار للابن الأصغر: وأنت ستواجه رغبتك الأولى. ثم حدق في مهيوب: وأنت ستواجه ذنبك الأول. اختفت الأرض تحت أقدام مهيوب، وسقط في ظلام كثيف. لم يشعر بجسده، لكنه رأى مشهدا من الماضي يظهر أمامه. كان هو راكعا في الخيمة ليلة البيع، كان يبكي، وكان الرجل الغريب أمامه. سمع صوته من جديد: أبناؤك أو الموت جوعا، اختر. لكن هذه المرة ظهر شيء آخر. ظهر طفلاه وهما ينظران إليه. لم يكونا يبكيان، بل كانا يبتسمان، ابتسامة بريئة لم يلاحظها تلك الليلة. تقدم نحوه وقال الأكبر: أبي، أنت لم تخننا لأنك لم تكن تحبنا، خنتنا لأنك كنت تخاف أكثر مما تحب. سقط مهيوب على ركبتيه وبكى كأنه يفرغ سنوات من الألم. سامحاني، سامحاني، كنت ضعيفا وكنت أعمى، كنت خائفا من الجوع أكثر من خوفكم أنتم. قال الأصغر: الغفران ليس لنا، الغفران لك أنت. ثم تلاشى المشهد ووجد نفسه في القبو مجددا. رأى الابن الأكبر يقف داخل دائرة من الضوء الأحمر، يواجه ظلا ضخما يشبه ذئبا بلا رأس. كان هذا خوفه الأول، الخوف الذي أخذه السوق منه. قال مهيوب: يا بني أخرج، هذا ليس مكانك. لكن الابن صرخ: إذا لم أواجه خوفي لن أستعيد قلبي. رفع يده نحو الظل، والخاتم في إصبعه بدأ يذوب، يقطر سائلا أسود. الظل قفز عليه، لكنه استقبله بصرخة هائلة، وانفجر الضوء حوله حتى اختفى الوحش. سقط الابن على الأرض، وفوق صدره لمع ضوء صغير كنقطة دفء. ثم رأى الابن الأصغر في دائرة أخرى يتردد بين شيئين: صورة رجل يعطيه قدرة، وصورة طفل يبكي يخاف من الوحدة. رغبتي الأولى كانت القوة، قال، لكنني أدرك الآن أن القوة ليست شيئا دون قلب. ضغط على الخاتم فتكسر نصفه. وقف الثلاثة أمام الشيخ الأعمى. قال مهيوب: هيا، لقد واجهنا ما طلبت، أعد إلينا ما سلب. رد الشيخ: أنتم استعدتم ما سلب منكم، لكن كسر العقد يتطلب شيئا أخيرا. سكت لحظة ثم قال: الثمن الأخير ليس ذنبك ولا خوفهما، بل الشيء الذي صنع العقد أساسا. وما هو؟ صرخ مهيوب. ابتسم الشيخ ابتسامة مرعبة: الخوف من الفقر. سقطت الكلمة كصاعقة.
كان الفقر هو ما باعهم، وهو الآن ما يجب أن يتخلى عنه. كيف أتخلى عن خوف عاش معي عمري كله؟ صاح مهيوب. الشيخ ضرب الأرض بعصاه، فانفتح باب من الضوء الأبيض، وسمع صوتا يقول: اخرج من السوق بلا ذهب، بلا ضمان، واثقا أنك لن تبيع أحدا بعد اليوم. هذا هو الثمن. نظر مهيوب إلى صندوق الذهب الذي كان على الطاولة، ثم إلى أبنائه. لم يتردد، رماه بكل قوته في النار. انفجر الصندوق، وتفككت الخواتم السوداء في أصابع الولدين، وتحولت إلى غبار. صرخ الشيخ: العقد انكسر! خرج الثلاثة من السوق، والريح تهب خلفهم، كأن السوق يغلق للأبد. وصلوا الخيمة، وكانت نورا تنتظر وهي لا تدري أي حياة ستأتي معها. ركض الولدان نحوها، واحتضنتهم كأنها تعيد خلق العالم. أما مهيوب فجلس أمام النار، ولأول مرة منذ سنوات شعر بأنه خفيف، لا يحمل ذنبا ولا عقدا ولا خوفا من الفقر. الابن الأكبر جلس بجانبه وقال: أبتاه، هل تتذكر الآن؟ ابتسم مهيوب قبل أن تدمع عيناه. ربما نسيت ذكريات، لكن لم أنس أنكم أولادي. وقال الابن الأصغر: وهذا يكفي. ارتفعت الشمس فوق الرمال، وبدأت الحياة من جديد، ليثبت أن الفقر قد يسرق كل شيء، إلا النفس التي تختار أن تبقى إنسانا.